Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. كنتمنى تكونوا كاملين بخير. المهم هذه هي اول حصه اللي غنحاول نتخاتي فيها واحد الانتروداكسيون جينيرال سور لو موديل دي كونترول دو جيستيون. غنحاولوا غنديروا فيه ديفينيسيون لي زوبجيكتيف. البلان اللي غنخدموا فيه في هذه الحصه هو البلان اللي غنحاولوا نخدموا به هو المهم اول حاجه غندير واحد ديفينيسيون اللي هو جينيرال سور لو كونترول دو جيستيون. ثاني حاجه غادي نتعرفوا على لي زوتي دي كونترول دو جيستيون كاملين وغنحاولوا نتعمقوا فيهم. وثالث حاجه غادي نعرفوا اشنا هما لي زوبجيكتيف دي كونترول دو جيستيون ou les étapes et les phases du contrôle de gestion et le rôle principal du contrôle de gestion. كما كنعرفوا اي شركه كتبغي تحقق واحد الربح، كتبغي تغياليزي لينا واحد البروفيت. باش تغياليزي هاد البروفيت خاصها تعتمد واحد الاستراتيجي باش تحقق الاهداف ديالها. هاد الاستراتيجيه تحاول تمينيميزي لي شارج وتماكسيميزي البروفيت. وكما كنعرفوا ان الجيستيون هي ليوتيليزاسيون دو توت لي سيونس، سواء الكونطابيليتي جينيرال او بيان الدروا او بيان ماتيماتيك او بيان كونطابيليتي اناليتيك pour arriver à bonne conduite pour l'organisation. الجيستيون بصفه عامه تيكونوا فيها كاع دوك لي زوبيراسيون ايكونوميك ديال لاناليز اللي من ضمنهم كونطابيليتي جينيرال اللي قريناه في الاس 1 تبوم الاس 3 كونطابيليتي اناليتيك كونطابيليتي دي سوسيتي. شي كامل كيدخل في الدومين ديال الجيستيون. غنمشيو دابا للدومين ديال الكونترول. حاولنا نقسموا هاد الموديل لجوج ديال الكلمات اللي هما جيستيون اي كونترول. دابور بدينا بالجيستيون وثاني حاجه غادي ندوزو للكونترول. شنو هو الكونترول؟ هو الكونترير ديال لوديت. لوديت شنو هو ديك ليفالياسيون، تنيفاليي واحد الحاجه كي دايره، واش زوينه خايبه، واش البروفي ديال هاد الشركه مزيان ولا ماشي مزيان، واش فيابل ولا ني با فيابل. الكونترول هو لو ميتريز دو بروسيسوس دو جيستيون. كندير واحد البروسيسوس مناسب باش نحاولوا نغياليزيو لي زوبجيكتيف ديالنا، باش نكونتروليو واش نراقبوا باش نغياليزيو واحد الاهداف اللي هما افيكاس. Donc on peut définir que le contrôle de gestion c'est le processus par lequel les dirigeants s'assurent que les ressources sont obtenues et utilisées avec efficacité et efficience pour réaliser les objectifs de l'organisation. شنو غنفهموا من هاد الديفينيسيون؟ يعني اي شركه كما بغى يكون النوع ديالها، اي اونتربريز كتحاول دير واحد السيستيم او بيان واحد استراتيجي باش ترياليزي لي زوبجيكتيف ديالها. كتحاول توجد دوك لي ريسورس وتيتيليزيهم بواحد المانيير اللي هي افيكاس، واحد المانيير اللي هي جد متطوره باش ترياليزي الاهداف ديالها وترياليزي لينا واحد البروفيت، توصل الربح اللي باغا هي. اش غادي نفهموا من هاد ديفينيسيون؟ ان الغول ديال كونترول دو جيستيون شنو هو اللي كيعطينا داك البروسيسوس او بيان داك السيستيم او بيان واحد استراتيجي اللي كتحاول تنظم بها لونتربريز، تنظم بها داك السيستيم ديالها باش تغياليزي لي زوبجيكتيف ديالها وتخدم دوك لي ريسورس بواحد المانيير اللي هي افيكاس وتحاول تمينيميزي لي شارج باش يكون الربح très efficace et augmenter la production. Donc من بعد ما عطينا واحد définition اللي هو général sur le contrôle de gestion، غادي نمشيو دابا لي زوتي. غادي نحاولوا شامل نتعمقوا فيهم اللي هما كاينين عندنا 4: gestion prévisionnelle, gestion budgétaire, contrôle budgétaire et tableau de bord. شنو هي gestion prévisionnelle؟ est une projection à long terme pour prendre des prévisions sur
la réalisation des objectifs de l'entreprise à long terme. شنو غادي نفهموا من هادشي؟ غنفهموا بان اي انتربريز كيف ما بغى يكون النوع ديالها ديما تدير واحد المخطط على المدى البعيد، تدير واحد الخطط اللي كنسميوهم دي بريفيزيون باش تحقق الاهداف ديالك. هذه هي جيستيون بريفيزيونيل. غادي ندوزو جيستيون بودجيتير. شنو هي جيستيون بودجيتير؟ هاد لي بريفيزيون اللي خدينا في لا جيستيون بريفيزيونيل غنحاولوا نقارنوهم مع داكشي اللي كنا واضعين في الاول، وبيان داكشي اللي غاديين بيه اللي خدامه به الشركه الان اكور تيرم. نحاولوا نقارنوا ما بين اكور تيرم اي اللون تيرم، دوك لي زوبجيكتيف اللي كانت مفيكسيه وداكشي اللي وصلات ليه دابا، ودوك لي بريفيزيون دوك المخططات اللي حطات في الاول. نحاولوا نقارنوا ما بين هادشي باش نعرفوا الشركه واش هي غاديه في واحد لو فوا اللي هو صحيح وبيان واحد لو فوا اللي هو خاطئ، ونصحوا نقلبوا على لي ميزور كوريكتيف بور لونتربريز. هنا غنكونوا سالينا مع جيستيون بودجيتير. غنمشيو للكونترول بودجيتير. شنو هو الكونترول بودجيتير؟ هو ليفالياسيون et contrôle sur la situation de l'entreprise pour trouver les forces et les faiblesses. فاش قارنا هنايا غنجيو هنا غنديرو واحد الكونترول، غنديرو واحد الامتحان لونتربريز، غادي نشوفو السيتوياسيون ديالها كيفاش دايره، واش بروفيتابل او بيان نو بروفيتابل، واش عندها واحد البروجي اللي هو رونطابل او بيان ان بروجي ني با رونطابل. وغادي باش نحاولوا نوجدوا شنو هما لي فورس اللي عندك وشنو هما لي فيبليس اللي عندك، ونحاولوا نعالجوا، نحاولوا نصحوا السيتوياسيون اللي فيها لونتربريز باش نطوروها pour l'objectif principal qui est réaliser un profit. نمشيو للطابلو دو بور. شنو هو الطابلو دو بور؟ هو l'ensemble des indicateurs organisés dans un système suivi par l'entreprise qui est. Ce tableau de bord est un outil de contrôle et l'évaluation des performances de l'entreprise. كاملين كنعرفوا بان اي فواتور كما بغا يكون النوع ديالها، اي سياره كنلقاو فيه واحد الطابلو من وراء الفولون ديال السياره، كنلقاو داك الطابلو. شنو داك الطابلو شنو فيه دوك المزايا ديال ديك الطوموبيل. مثلا ارتفعت درجه الحراره كتعلمك، مثلا كنت غادي بواحد السرعه اللي هي مرتفعه كتعلمك. الشركه هي لا ميم سيستيم، هي عندها واحد لي زانديكاتور ديال بيرفورمانس كتبين لك واش غاديه في لو فوا الصحيح وبيان غاديه في الفوا الغلط. يعني هذا هو ان اوتيل ديال المراقبه ديال الكونترول. هذا هو باش كنراقبوا المنحنى فين غاديه الشركه. وبيان مثلا عندك واحد الشين في يوتيوب، كتمشي كتدخل ديك الشين كتلقى فيها ديك الاناليتيك. ديك الاناليتيك كتوريك كيفاش توريك دوك لي لايك، الكومونتير، سبسكرايب، كلشي كتوريه ليك. يعني واش الشين ديالك غادي في تطور ولا غاديه في انخفاض. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد البارشي. دابا غادي ندوزو باش نعرفوا شنو هما لي زوبجيكتيف دي كونترول دو جيستيون. كونترول دي جيستيون فين جالينا؟ اول حاجه كدير لونتربريز، شاك انتربريز كدير واحد استراتيجي، واحد السيستيم ديالها باش ترياليزي دي زاكسيون. لي زاكسيون هما لي زوبجيكتيف. كونترول دو جيستيون كيجي لينا بين هاد جوج حوايج، هو اللي كيراقب وكيصحح ليه باش يخليه توصل لداكشي اللي حطات في الاول. دونك شنو هما لي زوبجيكتيف اللي نقدروا نقولوا؟ هي ميزوري les objectifs de le contrôle de gestion. Et mesurer les performances de l'entreprise, piloter l'activité et prendre les actions correctives, améliorer le niveau des performances au sein de l'entreprise et analyser la situation de l'entreprise. كيفاش هادشي؟ أول حاجة mesurer les performances. غادي يشوف لينا دوك النقاط ديال القوة اللي كاينين عند l'entreprise ونقاط الضعف. غادي يحاول يراقب لينا
اكتيفيتي جميع الانشطه، مثلا سواء اي حاجه داخليه انترن اي اكسترن، كيراقبها كيعرف اي اكسيون وقعات في لونتربريز وكيحاول يصحح شنو هما لي زاكسيون اللي هما فوس ولي زاكسيون اللي هما فغي في الفوا اللي هو فغي، باش يحاول يدير لنا واحد الكوريكسيون لدوك لي زاكسيون باش نرجعوا المنحى المناسب. غنمشيو تاني améliorer le niveau des performances au sein de l'entreprise. Améliorer le niveau des performances au sein de l'entreprise. كيحاول يزيد لينا في النيفو دوك نقاط القوة، كيحاول يزيد يطور لينا في النيفو اللي غادي بيه لونتربريز. كنتمنى تكونوا فهمتيني. كيحاول يديروا ثاني واحد لاناليز اللي هو جينيرال سور لا سيتوياسيون اللي غادي بيه لونتربريز، واش غادي في واحد البروجي اللي هو رونطابل او بيان ان بروجي اللي هو ني با رونطابل، واش فافورابل ولا نون فافورابل، واش غادي في دي زاكسيون اللي هما بوزيتيف او بيان دي زاكسيون اللي هما نيجاتيف. كيحاول يدير لي واحد الكوريكسيون جينيرال سور لو سيستيم او بيان استراتيجي باش تحاول تغيرها ولا تشد في ديك استراتيجي اللي غادي فيها. دابا غنمشيو لي زيتاب اي لي فاز دي كونترول دو جيستيون. شنو هما لي فاز باش كيبدا؟ اول حاجه تيدير لنا واحد ليلابوراسيون دي استراتيجي كي افيكاس، ميتر ان استراتيجي افيكاس، واحد السيستيم اللي هو افيكاس كيحاول يديروا لينا الكونترول دو جيستيون اللي غيخلينا اللي غنأوغمونطيو بيه لا برودكسيون اي لا لي بيرفورمانس جينيرال دي لونتربريز باش تمشي في الفوا صحيح. ثاني حاجه إلابوغي دي بريفيزيون، كتوضع واحد المخططات. اي اونتربريز خاصها توضع واحد المخطط باش توصل ليه. ثالث حاجه تاناليزي لينا لي زيكار. لي زيكار هما لي ريزولطا، دوك النتائج اللي وصلات ليهم، واش وصلات لي زوبجيكتيف اللي كانت مسطر عليهم في الاول اللي وضعاتهم مخططات ولا لا. المهم دابا وصلنا لو رول دي كونترول دو جيستيون. شنو هو لو رول ديال داك الكونترولور دو جيستيون، داك اللي كيدير لنا الكونترول دو جيستيون؟ Le rôle est de fournir des informations chiffrées nécessaires à la réflexion stratégique de la direction de l'entreprise. كي غروبي لينا كاع داكشي اللي دخل اللي خرجت اي حاجه ما كتسقل حتى شي حاجه، كاع دوك لي زانفورماسيون شيفري دون لو كونطابل دو شاك انتربريز كيحاول يجمعهم لينا كاملين باش يشوف لنا الديريكسيون ديال لونتربريز واش est une direction positive ou bien est une direction négative. ثاني حاجه هي l'exécution des plans d'action en vue d'atteindre les objectifs fixés par l'entreprise. Donc les plans d'action كيحاول يقادهم وينظمهم باش يتحققوا لينا دوك الاهداف اللي كانت مسطره لونتربريز في الاول، les objectifs fixés par l'entreprise. Le suivi de réalisation des plans d'action كيبقى متابع ديك لونتربريز ملي كتبقى ترياليزي دوك لي زوبجيكتيف ديالها، كيحاول ديما يدير ليه واحد ليفالياسيون واحد الكونترول واحد المراقبه دائمه باش يعرف واش غادي باش تبقى لونتربريز غادي في المنحى الصحيح. وي اناليزي لينا لي زيكار دوك لي زوبجيكتيف اللي وصلاتهم لونتربريز، واش يحاول يطورهم، واش هاد لي زوبجيكتيف ناقصين، واش هاد البروفيل اللي وصلات ليه واش تري رونطابل او بيان سولمون رونطابل ولا ني با رونطابل. غيشوف لنا سيتوياسيون دو لونتربريز، واش هي واحد السيتوياسيون اللي فورت، واش عندها واحد البار في المارشي او بيان نو. كاع لي زاكسيون كاع داكشي اللي كدير لونتربريز كيحاول يدير لينا عليه واحد المراقبه عامه دائمه باش لونتربريز تبقى غادي في البوا صحيح وتحاول تغياليزي الاهداف ديالها. وهنا غنكون وصلنا الاخر ديال الحصه ديالنا. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ميرسي دو فوتر اتونسيون. حاولوا
تشاركوا هذا المحتوى وبين هذا الفيديو مع لي زامي ديالكم، وشكرا بزاف على الاستماع ديالكم.